الخليل بريه لمن لا يعرفه هو أحد مؤسسين جبهة بوليساريو. تلقى عديد من المناصب المهمة والحساسة، منها نائب مدير الأمن، وآخر منصب له هو رئيس المكلف بحقوق الإنسان لدى رئاسة الجمهورية، وهو الملف اللي هو آخر شيء اللي قبضه واختفى أيام اللي حكم هذا الملف. شوف، السبب اللي اختطاف الخليل أحمد ما كاين سبب ذاك هو موثق، يعني سبب يعني باين للضوء، خارج للضوء، واضح نقدروا نتكلموا عليه، نقولوا السبب ذا هو الدليل. نحن كعائلة مطالعين على عن الخليل أحمد كانت عنده اختلافات مع بعض الغاطف بوليساريو، فأولها زعيم بوليساريو الراحل محمد عبد العزيز على بعض التسيير السياسي في المخيمات. ثاني شيء كيف قلت لك هو أحد كوادر، يعني أحد مؤسسين جبهة بوليساريو وأحد كوادر الأمن المهمين، يعني يعتبر يعني شيخ من شيوخ الأمن، فاهم. هو الخليل مطالع على ياسر من أسرار الدولة، وابدأ أيضا يكتب مذكراته هو الشخصية. هون نجو المذكرات الشخصية، لا، لأنه الخليل أحمد مطالع على الحقبة ما بين التسعينات والثمانينات، هي حقبة سوداء اللي وخضت في مخيمات اللاجئين الصحراويين في تندوف، وخلقت فيها تصفيات لأشخاص معينين، وخلقت فيها اختطافات لأشخاص معينين، ويسموها عندها اسم مشهور عند الصحراويين، يقولوا لها أيام الشقب، معروفة. المهم الخليل أحمد لم يكن موافق على ما كان يقع من الجرائم في حقوق الإنسان. أنت تصور عنه ليه يكتب هذا الشيء في مذكراته هو الشخصية، فاهم، عنه ليه مرقه ككتاب. تم استدعاء الوالد من طرف الرئيس بوليساريو الراحل محمد عبد العزيز إلى الجزائر العاصمة لإلقاء بعض المحاضرات في الجامعة الجزائرية، وبالفعل استجاب إلى الدعوة وسافر إلى الجزائر. لما مشى للجزائر كان في سفارة الصحراء في الجزائر، ولما لحق موعد المحاضرة مرق من الباب وكان يحاني سيارة باش تمشي به شور الجامعة، وفجأة جاءوا وتات سيارات ووقفوا وقضوا منها 4 أشخاص مجهولين وخذوه بالقوة في داخل تلك السيارة، وانطلقت هذه السيارة إلى مكان مجهول غير معروف. المهم بعد فترة، بعد شهر أو 2، توصل أخي الأكبر إلى معلومات عن الوالد موجود في السجن العسكري في البليد. توصل له عن طريق أشخاص يعني متنفذين في الدولة، يعني شيء غير موثق، فاهمني، كما يقولوا تحت الطرف. وجاه ولقاه يعني، وفوت مع اللقاء 20 دقيقة لا أكثر. هذه أول مرة وآخر مرة يعني ينشاف فيها الوالد والله في هذاك المكان اللي هو سجن الوليدة العسكري. إلى حد الآن مازلنا غير يعني نسولو، مازلنا نبحثو، الجهات الرسمية ما استعرفت به، الدولة حتى الدولة ما استعرفت عنه مسجون، يعني عنه سجين إلى آخره. أيضا عدلت اتصال بأمنستي انترناسيونال، قالوا لي بالحرف الواحد اللي نشوفوا في هذا الموضوع، ولكن صعيب في الجزائر. ما عرفت أنا هذيك صعيب، يعني هذا الموضوع صعيب في الجزائر إلى حد الآن ما عرفت يعني منظمات في هذا الحجم، يعني فاهم. المهم جبرت في جنيف منظمة الكرامة لحقوق الإنسان التابعة للأمم المتحدة.
واتصلت بهم عن طريق الإيميل، بعثت لهم معلومات كذا إلى آخره. المهم الكرامة طلعت الموضوع لجنة حقوق الإنسان التابعة للأمم المتحدة. C'était la seule voie et c'est la seule voie possible sur le plan juridique pour que sa famille puisse obtenir la vérité sur son sort. Nous avons soumis une plainte au Comité des droits de l'homme et depuis, bien sûr, nous n'avons pas obtenu de réponse du gouvernement algérien. En été 2018, l'Algérie a été examinée par le Comité des droits de l'homme. Nous avons parlé aux experts, Al-Karama a parlé aux experts du comité sur la situation de M. Brih. Nous avons rapporté ce kidnapping. Nous avons également évoqué la question de la dévolution de la souveraineté par les autorités algériennes au Front Polisario, puisque dans les camps du Polisario, l'Algérie n'intervient pas si des crimes sont commis ou si des violations graves des droits de l'homme sont commis par le Front Polisario. Il y a une justice interne qui règle ces problèmes en dehors de toute intervention de l'Algérie. Cette dévolution de compétences fait que la famille de M. Brih n'a pas pu saisir les autorités algériennes légalement, puisque l'Algérie, pour tout ce qui concerne le Polisario, a dévolu sa compétence au Front Polisario. Les experts du comité ont donc demandé à l'Algérie d'éclaircir cette question et ont formulé des recommandations fermes aux autorités algériennes pour qu'elles prennent des mesures pour que cette violation du droit international par les autorités algériennes cesse.